هذا كحل العين. يقول انا الغابش. انا الغابش عليهن والفجر ماطر. نعم. انا الغابش عليهن والفجر ماطر، وحويت الرايجه من الزرع وبلا ذوق، واعرفه بلا طبخ من ريحه العنبر. الله. ابن هور وربيت من الزغر على الصيد، ووي الطير اخلص الليل اذا اسهر، واذا على الشعر تحكي وشاد لها عنان. شلون؟ اذا على الشعر تحكي وشاد لها عنان، احنا اهل الشعر وبكل وقت اشعر. نعم والله منكم. انا ابن الفزع واقف بظهر الخيل، ولا بصياح انظل خاتل بصنقر. والله. طب من كل كتر للناصريه وشوف شرط اصغر طفل يخالك بشرط. الله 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 هالشعر. الله. ايه اليوم عندنا الصوت الجميل والراقي امير مرتضى، الصوت اللي هو اخونا وحبيبنا. اقول كافل المستحى هم له ساعة حد. شلون سيد؟ كافل المستحى هم له ساعة حد. الله. متحمل اذيه وما مأذح. الله. وخسارتكم تقارة وطاحت من الايد ومن غيرها وموضوعكم ينسد. خسارتكم جقاره. طاحت من الايد ومن غيرها وموضوعكم ينسد. انا وانتم والصوت الراقي والفنان الكبير والفنان الكبير امير مرتضى. يا انا عجبك. انا عجبك يا حبيبي لما ننوي واحد جرحني بالعشق شتريد اسوي؟ الله الله. واني عكيس كل البشر غريب طبعي. الله امير. بالفرقة ورد وانضوي والوجه يضوي. الله. متحمل اشكال عذاب وهمال، من صار الفراق توه هدى البال. الله. متحمل اشكال عذاب وهمال، من صار الفراق توه هدى البال. اصفن الهي وراح تعرف يحسون شن احساسي، شنو اللي يجبرني اظل موجوع راسي. اللي جابك مو بعيد يجيب غيرك، لا تظن نفسك قوي وفد شي اساسي. جميل جميل. افهمك شلون ينطبعك تخون. افهمك شلون. افهمك شلون ينطبعك تخون. ترى بغيابك ما يوقف الكون. الله الله الله.